استغفر الله واتوب اليه. يحق لي افخر واشوش واماري، دام الفخر عندي من ابسط حقوقي، لا شفت اسمي دار في كل طاري، تذكروا اسمي وانا خالد الروقي. يحق لي افخر واشوش واماري، دام الفخر عندي من ابسط حقوقي، لا شفت اسمي دار في كل طاري، تذكروا اسمي وانا خالد الروقي. ارحب يا ابو سعد، ارحب لي ما عاد يبقى مرحبا. اي والله اني صادق، ما عليك يا ابو سعد. يقول يا ابو سعد، خاطري دار وهي اللي تدارون اليتيم، خاطري دار وهي اللي تدارون اليتيم، وانبكت عيني من الدمع لا تنسونها. تدري ان بعض العزلة حلوة؟ والله العظيم انك لازم تجلس، لا تجلس مع عمرك. شوف شوف نفسك. صدق والله اني صادق. صدق يا خالد، بعلمك معلومات. حنا متغبرين معه. صدق بعطيك معلومات، معلومات يمكن انها تفيدك بالمستقبل. ما راح تفيدك صدق. ان اول حاجه تصدق ان بدك تصير شاعر. والله شوف شوف بقولك، ترى والله حتى لو انك ما انت مهتويها بعلمك. تدري ان في شاعر توقعاتي ان اسمه النابغه، صدق ما صار شاعر الا عمره 40 سنه. ترى بالمواقف الشعر يجيك من مواقف. نعم، مو الشعر يجيك من مواقف. انا بعلمك وقتك. انت ما انت مو الشعر مو مواقف. والله يا اسمعي يا طويل العمر، الشعر اللي هو الشعر الاساسي. صدق ان الشاعر يبدع، بعض الاحيان تجي فكره من الكلام ذا، بس ما هو مثل الشاعر اللي يكتم من قصه مره. انا ابو سعد بقول لك حاجه، انا والله العلي العظيم اني كتبت قصيده ولا طلعتها مره بحياتي. ها وش رايك تطلعها الحين؟ اقسم بالله مستحيل. ليه؟ مستحيل. فيها كسر. كسر لي انا. شوف. كسر وانا ما احب اني انكسر قدام العالم ولا قدام اي احد. هو شوف شفت اللي يبين كساره للناس ولا شيء؟ تدري يبين كساره؟ تدري بكره ترجع على سلبيه. تدري لا ما ترجع على والله ترجع على سلبيه. بعلمك انا كشاعر. انا اتكلم معك كشاعر. طيب. انا ما اتكلم اقول ان الشعر وما ادري وش من الكلام ذا يبين انكسار. انت صح، بس الناس شو بيشوفونك؟ بيشوفونك مبدع، ما بيقولون يوه الله يعينه. لا ما شاء الله يا تركيبة الابيات، صح الله لسانك يا فلان. اشهد بالله انك كتبت قصيده خياليه، وانت صراحه كاتبها والله اني وانا اكتبها والله. إيه فانا اعلمك، انا مرات اني اكتب قصائد الدفتر عليها ند اعلم يا فاتكلم معك اقول والله انا عندي قصيده فلانيه، وتقول والله يا ناصر ابدعت. انت تقولها لي انا يا ناصر، تقولها لي ما شاء الله يا ناصر كيف كتبتها، ولا صح الله لسانك. ما تقول ليش وش سبب القصيده. نادر ان احد يسال زي كذا، ولا يقول لك يا الله يا ناصر. اول ما يطلع عليه صح لسانك والله انك مبدع، اول ما يطلع عليه هلادي. نادر اللي يدق يقول اللي همهم خاطرك يدق يقول بس ها وش فيك يا ولد، وش بخاطرك، ليش كتبت القصيده ذي؟ الشاعر وش بيقول؟ والله من خيال. طيب اسالك يا ناصر، مدام في سؤال يدقق، ها المجامل حلو؟ المجامل لحدود وله قياس، وادري ان الطيبين يجامل. انا سبحان الله مشكلتك انك تحب خشوم ناس تستحي منهم وهم ما يستحون. عز نفسك عم 100 مليون راس ما ادري وش لو يستاهل. هذه حقت فواز العزيز. انا والله العظيم اكبر صفه فيني ذي، اكبر صفه فيني اني اجامل. اجامل المجامل اجامل. صدق ابوي ابوي هو ابوي يعني انه ما يدان المجامل. ابوي يعني يا ولد ما اعرف والله اني ما اعرف العظيم. شوف هذا ابوي وهذا جدي الله يرحمه، صدق ما يدانون المجامل، ما يدانون اللي يجيبون طاري. بس ترجع لك سلبيه، يعود مثلا ما جاملته بكره ما عاد يجي يسمعك ولا يجي يقول لك ما جلس، ما يجي يسمعك والله ما يجي يسمعك. لا والله انك ان جيت عند شخص وقلت يا ادمي انت فيك الخطا الفلاني عدله، ولا تروح تكلمه بعقليه يا اخ. انت هرجته هرجته بتعلم، انت هرجته وكلمته وقلت زي كذا قلت زي كذا، بكره ينفر عنك. يقول هذا نفسيه، ليش هذا ما ادري ايش دخل يعني. جامل جامل جامل. في اسمعني اسمعني، في مجامل عن مجامل، فيها مواضيع العاديه مش خلاص جاملناك مشى مرة تحصل مواقف من كان جامل مشى. بس فيه لا فيه اللي طال عمرك الشيء اللي ما فيه وراه مجامل خاصة انت جامل. اذا وصل لحدوده وصل لحدوده تعرف توقف. اذا الرجال تشوف انه دق بتدقيقتين هذه اذا وصل لحدوده اي يا ولد خلاص لمتى وقف عند حده. طيب خالد لو اقول لك الحين
انت انسان ما انت بشعر صح؟ ما يعني كيف اقول لك؟ اكتب شوي شوي ما سمعني شطر لك. يحق لي افخر وشوش وماري دام الفخر عندي من ابسط حقوقي، لا شفت اسمي دار في كل طاري تذكر واسمي وانا خالد الروقي. نعم يا خالد الروقي ما لك زود الله يسعدك. بس شوف ما انا ما اقول لك شعر شعر اسم كبير علي ما شعر ما هو كبير. تصدق ان الشعر اضافه وله تشريف انا الشاعر يعني لان انا شخصيتي وقاطع كلام وكلامك انت شخصيتي ما تناسب للشعر. انا شخصيتي ما لها دخل ضحك وناس كذا بس كذا. طيب فيه عجزت عجزت في الشعار عجزت اصير ثقيل ما اقدر. ما له دخل ثقل ما له دخل شعر لازم يكون له كاريزما انك انت تذكر. طب هل انا اسوي نفسي ثقيل وانا على اخر كيف؟ ما له دخل يا اخي. عندك شعر واجد ناسل يضحك ويسولف ويطقطق هو شعر ما له دخل. ما ترتبط الحاجتين ببعضها. ترى الشعر صفة كانها صفة في الآدمي. أنا أشوفها تعدت مرحلة الموهبة أنك أنت موهوب لا تسمى صفة فيك. أنا أشوفها وراثة. أنا الصدق ما أدري والله وراثة والله بس تبي الصدق والله أن حبيتها من طفولتك بسم بيت الله. يا أخي الشعر شيء جميل يا أخي. فيه واحد خليني بسم خليني وش رأيك بأخذ لك جولة بسيطة على أبيات ماني بقول لك 100 بيت لأبيت واحد. عندك واحد تخيل أنا عارف الآدمي هذا زين يقول يا عديل الروح دام القلب بيتك حبني من قلب ولا من حمية. يا ولد ما قال خلاص أنت ما تبي تحبني من قلبك كيفك براحتك بس عشاني أقرب لك حبني من حمية. عندك بأخوة المرية الله يرحمها تقول كان في صدري سناضة وبدو النازرين ولع هذا الخلا والهبوب تلوفها النار لا صفقتها لها ومن كل اتجاه. وش يصير فيه؟ تبت تضرع نار صحيح كان في صدري هذا في صدرها محترة من قاعده هو صغيرة تراها وقت لما كتبت الابيات هذا يجي لمشاعرك يا ناصر. وعندك بعد يا اخي عندك شاعر يقول لا اله الا الله ايش يقول؟ ايه يقول بعد الفراق اللي مثل واهج النار ما ادري في باقي الحب عازه فقدت من يدري على القلب ويغار وحبه ورا حدب الضلوع ارتكازه الحب من فرقاه خليت يسار وسلمت تسليمه صلاه الجنازه. الجنازه. وعندك بعد يقول الجادر اللي لها من اهتمامي نصيب وبعلى مكانها بقلبي بانيه بيتها احبها حب ما حب حبي بالحبيب يلا عساك تحبني كثر ما حبيتها كثر ما حبيتها. يعني تخيل ان الرجال يطلب الله يقول يا رب انك تحبني مثل انا ما احبك. يا اخي انت عشان تدري ان الشعر جميل يا ولد مره بالذات الشعر اللي لامس القلب. انا اشوف بصراحه الشعر المفاخر والى اخره هو هو حلو انك تفتخر بس انه ما انا اعلمك انا اشوف متى اذا حضر لازمه. انا يا ناصر بن سعد عندكم هنا ما اجيب طاري القصائد الحماسيه مره. ليش؟ ما هو بلازمها يا اخي. انا ما هو مكانه ما هو بلازمها يعني متى لازمها؟ لا لازم للقبيله تلقاني اول واحد واقف قدام وهذه بردتني انا اللي قلت يقوله ولا تسعد الدريبي خصيم الخوف وعلى كل ما عديت صح الله لساني في لازم واحد من الجمعه. اي صح فهو لازم موجود يا اخي. انا شوف يا اخي ان الغزل ولا الحب ولا العتاب جميل جدا اقسم بيت الله لا صدق اني تعرف اللي كان يدغدغ قلبك يا ولد استمتع. انا استراني انا لدرجه اني والله العلي العظيم اني اذا جيت بنام قبل انام دائما يطقوسي الحين بدون جوال ما اقدر اني اسوي حاجه. يمكن انك مهرب جوالي. لا ما والله اسلم لو اني قبله لازم اني اشوف قصيد. والله والله اني احب القصيد. انا ما احب اقرا ما بحب احب اسمع سبحان الله. لا والله انا احب اقرا الصراحه بس سبحان الله القصايد الزينة تجي بدون مدريبها كذا فجأة كذا وأنا قاعد داخل برنامج ولا شيء من مواقع التواصل الاجتماعي تلقاها قدام القصايد حتى اللي ما يحب ما يحب ما يحب تلعب في مشاعره. والله أنا تلعب في مشاعره. اي والله حتى ما تحب يود وصفه للشخص وذا تنهبل شعار اجتمع في القصيدة بداية مطلع قصيدة يقول في اللي يلي مثل لو نشفق ومشطي عارف الليلة الحلوة من أنسامها وبشري ناعسة الطرف باللي تبيه هذه اللي قال الشعر قدامها. يود تكفى سمعت قصيدة خلف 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 بن هدال إيه اللي يقول جعل السحاب اللي مع المرق تدري طلع على دارا ولي على دارا ولي في سكانها. يود تكفى.